النهارده هتكلم عن دور ال 16 لافضل مصارع في التاريخ، وانا كنت طلبت منكم قبل كده انكم انتوا اللي تكتبوا المصارعين بنفسكم، وانتوا الصراحه عملتوا الواجب وبزياده كمان. والفكره بقى هتكون باختصار هي دور 16، يعني مفيش حاجه تتشرح اكتر من كده، وعجله الحظ هي اللي هتحدد المصارعين اللي هيقفوا قدام بعض، وانا بقى هكون الحكم اللي هيقول مين فيهم اللي هيكسب لغايه لما يتاهل النهائي. بس لازم تاخد بالك من حاجه مهمه، كل حاجه هقولها في الفيديو ده بالنسبه لي انا بس ومن وجهه نظري انا بس، يعني ممكن تختلف معايا عادي جدا، بس برضه ما تنزلش تحت تقول لي لا ازاي، طب ازاي ده كسب، طب ازاي مش عارف ايه. لا يا جماعه، كل حاجه هقولها في الفيديو من وجهه نظري انا بس وبس. يلا بينا بقى على دور ال 16 لافضل مصارع في التاريخ. في الاول كده يا جماعه هنبدا بعجله الحظ، ليه اصلا اساس الفيديو، وهي اللي هتختار المصارعين اللي هيقفوا قدام بعض. دلوقتي هشغل عجله الحظ وهي اللي هتختار. تمام اهو، بتلف ماشي. اول واحد سينا، تمام كده. جون سينا اول واحد طالع من عجله الحظ. يا ترى بقى هيقف قدام مين؟ انا ما اعرفش اي حاجه خالص، انا معاكم دلوقتي مباشر. ماشي، تريبل اتش، يلا بينا. جون سينا وتريبل اتش، يلا بينا يا باشا، جمدان. ماشي، مين تاني؟ لا، كارتانجل، راندي اورتن. راندي اورتن، احنا داخلين في التقيل قوي كده من البدايه كده. راندي اورتن، جون سينا وتريبل اتش، يعني مش عارف في يا ترى راندي هيقف مع مين بقى؟ لا يا جماعه، لا يا جماعه، ايدي جريرو، ايدي جريرو، ايه الفجر ده؟ ايدي جريرو، راندي اورتن وجون سينا وتريبل اتش، ده ايه الجمدان ده؟ ده ايه المباريات الصعبه جدا دي؟ طيب بروك ليزنر، صح؟ ليزنر، ليزنر. ربنا يستر بقى، ربنا يستر. هيقف مع مين ليزنر ده؟ يعني مش عارف، على حسب اللي هيقف معايا بقى. بروك ليزنر مصارع يعني جامد جدا، بس فيه عيوب برضه. سيم بانك، يا نهار ازرق. بروك ليزنر وسيم بانك، مباريات كلها عنيفه جدا، صعب الاختيار منها قوي يعني، بس هنشوف هنعمل ايه. ماشي، سيس رولانز، سيس فريكن رولانز. طيب ماشي كده، عندنا بروك ليزنر وسيم بانك وجون سينا وتريبل اتش وسيس رولانز ومين؟ ايجي ستايلز. يا نهار ازرق، سيس رولانز وايجي ستايلز، يعني الاثنين شبه بعض جدا في حاجات كتير. يا نهار ازرق. شون مايكلز، ماشي، شون مايكلز. المباريات كلها عنيفه لغايه دلوقتي، اللي هو صعب اصلا انت ما بينك وبين نفسك تختار. شون مايكلز، اتش. يا نهار ازرق، يا نهار ازرق، ملوك الاداء يا جماعه، ملوك الاداء. هنعمل فيهم ايه دول؟ يا ربنا يستر بقى، ربنا يستر. ستون كولد، درو ماكنتاير، درو ماكنتاير. يا نهار ازرق. ماشي، كل الاسامي دي كلهم انتوا اللي اخترتوها على فكره، مش انا اللي مختارهم خالص، انا بس اخترت عشوائيا منكم. درو ماكنتاير مع ريمستيريو، يا نهار ازرق يا جماعه. ريمستيريو، الاثنين مختلفين تماما، اللي هو يعني صعب، يعني ده فئه وده فئه. ماشي، كيرت انجل، كيرت انجل راجل اداؤه عظيم الصراحه. يا ترى يقف مع مين؟ يا ترى يقف مع مين؟ يا نهار ازرق. رومان رينز، الترايبال تشيف. طبعا خلاص كده، يعني كيرت انجل ورومان رينز وستون كولد، هو هيقف مع باتيستا. خلاص يعني مفيش حاجه حظ خلاص. ربنا يستر بقى يا جماعه، ربنا يستر. يلا بينا نخش على التقيل بقى، يلا بينا. بس قبل ما نخش، هم دول المصارعين اللي هيقفوا قدام بعض، هي دي الخطه الكامله اللي هنبدا بيها دلوقتي وبس. يلا بينا بقى، ونبدا بقى كده باول ماتش اللي ما بين شون مايكلز وايدج. بصوا يا جماعه، الصراحه يعني ما اخبيش عليكم، انا بحب ايدج جدا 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 الصراحه. ممكن ما كنتش بحبه في الاول خالص، بس يعني بعد ما رجع والكلام اللي عمله، وشفت الراجل ده قد ايه بيضحي وبجسمه وبالسن ده بيعمل اداء ده حتى في الاي دبليو عمل يعني حركه بنت لذينه كسرت له ركبته. لا، فالراجل ده عظيم. وعلى الناحيه الثانيه انت بتتكلم على شون مايكلز اللي هو مصارع تقيل قوي الصراحه، واداؤه ابن لذينه فاجر، يعني احسن مؤدي في التاريخ. فصعب جدا الاختيار، رغم برضه ان ايدج اكتر واحد اخذ القاب في التاريخ كله. انت متخيل الكلمه دي؟ في التاريخ. بس انا عن نفسي اختار شون مايكلز، لان شون مايكلز الصراحه يعني اثر جامد جدا في عالم المصارعه، وده ما قللش خالص من ايدج، بس الاثنين يعني ماتش ظالم الصراحه. لو انت هتختار لازم هتختار حد منهم، فانا الصراحه هختار شون مايكلز. ويلا بينا على الماتش اللي بعده. الماتش الثاني يا جماعه بين درو ماكنتاير وريمستيريو، اللي هو انت مش عارف تعمل ايه ولا ايه. طبعا مش عارف. طيب يعني صعبه برضه، يعني ده في فئه وده في فئه ثانيه، بس صعب برضه. درو ماكنتاير من اكتر المصارعين المظلومين، وانتوا عارفين ان انا بحبه قد ايه بجد. الراجل ده انا بحبه جدا جدا الصراحه، راجل جبار على الحلبه وجبار على المايك، وبيعمل كل حاجه جامده جدا. كفايه بس الكليمر بتاعته اللي بص يعني روقان وجمدان اقسم بالله. فصعب جدا اقول لك تختار مين، بس ريمستيريو يا جماعه، ريمستيريو نوستالجيا يا جماعه، نوستالجيا. انت بتتكلم على واحد غير حاجات كتير جدا في عالم المصارعه من اول ما بدا. دلوقتي في هاي فلاير كتير وبتاع، بس ساعتها كان ريمستيريو هو بص اللي هو طفره، اللي هو احنا ما
شفناش حاجه زي كده قبل كده. ولغايه دلوقتي الراجل دلوقتي داخل على 50 سنه وبيعمل اداء جبار واسطوري جدا ما تتخيلوش من شاب اساسا. فانا بالنسبه لي هختار ميستيريو، ان ري ميستيريو بالنسبه لك كان حلم الطفوله يا جدعان. انت كان نفسك يعني بص تحب تشوف الراجل ده، تحب تشوف هيكسب ازاي ما تفهمش، بس بص حاجات جامده. وده ما يقللش تماما من درو ماكنتاير. في الاخر دول اصلا اعظم 16 مصارع انت اخترتهم اساسا يعني، فعادي يعني ما فيهاش حاجه. ويلا بينا على الماتش اللي بعده. الماتش اللي بعده بين كيرت انجل ورومان رينز. يلا بينا يا جماعه، يلا بينا يا جماعه. بص يعني الاثنين جامدين جدا، والاثنين يعني انا مش عارف اختار مين الصراحه، مش عارف. رومان رينز جامد جدا الصراحه، واداؤه على الحلبه جامد جدا، واداؤه على المايك حاليا من احسن يعني فتراته اطلاقا يعني. ده غير ان هو اصلا مصارع تقيل يعني في الحلبه، يعني مصارع حلو وما تستقلش بيه. بس يا جماعه كيرت انجل، كيرت انجل يا جماعه، وجمدان كيرت انجل. اداء يعني بص ما فيهوش كلمه، اداء تشوفه وتستمتع وانت ساكت. كل مباراته جامده، صعب تلاقي له مباراه واحده وحشه، غير مثلا وهو كبير مثلا او حاجه زي كده. لكن هو في عز شبابه زي رومان رينز دلوقتي لا، كيرت انجل كان بص في حته ثانيه خالص، وكان بيعمل شخصيه الهيل جامد جدا الصراحه. وكمان اداؤه على المايك كان جامد جدا جدا الصراحه. فكيرت انجل الصراحه جامد جدا، وانا الصراحه يعني اميل لكيرت انجل بامانه. ودي حاجه برده ما تقللش من رومان رينز خالص، عشان برده ما ليش حد نازل كاتب لي انت ازاي بتختار كيرت انجل. انا شايف كيرت انجل يتفوق على رومان رينز بكتير، فبس انا بختار كيرت انجل. ويلا بينا على الماتش اللي بعده. الماتش اللي بعده يا جماعه بين ستون كولد ستيف اوستن وباتيستا. ده ماتش بالنسبه لي سهل الصراحه، اللي هو احنا مش هنقارن ستون كولد ستيف اوستن بباتيستا خالص. باتيستا جامد وعلى عيني وعلى راسي يا عم، وجسمه جامد وبتاع، واداؤه على المايك يعني نقدر نقول عليه فوق متوسط او متوسط. بس ستون كولد ستيف اوستن لو كان كمل مصارعه وما كانش اعتذر كان زمانه دلوقتي بيقارن بالاندرتيكر، وتحط جنب الاندرتيكر يعني بص مستريح. لا يا جماعه ستون كولد ستيف اوستن اجمد بمراحل. على الحلبه ممكن تلاقي الاثنين زي بعض شويه، او ممكن برضه تلاقي ستون كولد يتفوق شويه، لكن على نقطه القوه ستون كولد ستيف اوستن وهي لسانه المايك. ستون كولد ستيف اوستن بالنسبه لي هو احسن مصارع مسك المايك، فبالنسبه لي ستون كولد يتفوق بمراحل على باتيستا. ده غير ان باتيستا يعني كان يعني ما كانش وافي للشركه قوي، كان بيروح ويجي وحاجات كده كتير. لكن ستون كولد لو كان كمل في المصارعه كان زمانه دلوقتي في حته ثانيه خالص، لولا بس الاصابات اللي جات له ومنعته من ده. فانا الصراحه هختار ستون كولد ستيف اوستن. ويلا بينا على الماتش اللي بعده. الماتش اللي بعده يا جماعه ما كنتش عايز الصراحه ادخل فيه يعني، بس هو بين جون سينا وتريبل اتش. بصوا يا جماعه الماتش ده صعب جدا جدا على اي حد بيحب المصارعه، صعب تختار بين اثنين جامدين جدا واثروا جدا في عالم المصارعه. بس انا شايف الصراحه ان تريبل اتش مصارع تقيل وجامد جدا ورائع جدا كمان، واداؤه على المايك جبار واسطوري، وعمل فرق لغايه دلوقتي جامده جدا وبنفتكرها. لكن على الناحيه الثانيه عندك جون سينا اللي هو راجل اللي شايل الشركه اكتر من 20 سنه، شالها على ظهره ورفعها رفعه جامده جدا وخلى الناس تحبها اكتر واكتر. ده غير برده انه عمل انجازات يعني كتير جدا وما تتعدش. هو اكتر واحد فاز في مباريات اساسا في التاريخ كله، واكتر واحد شال لقب العالم في التاريخ. فدي برده لازم حاجات تحطها في دماغك وانت بتختار بين الاثنين. ايوه جون سينا اداؤه على الحلبه مش اقوى حاجه، لكن برده ما تنساش ان هو يا جماعه بيعمل عداوات جباره، وده بيرجع لانه جامد جدا على المايك. وبالنسبه لي انا شايفه تاني احسن واحد مسك المايك بعد ستون كولد ستيف اوستن. فالاختيار صعب جدا الصراحه، بس انت لو سالتني هقول لك جون سينا. جون سينا عشان عمل حاجات كتير جدا ما تتعدش. الراجل في عز شبابه كان بيظهر كل عرض، انت متخيل؟ مع اللقب معهوش اللقب برده كان بيظهر. فانا الصراحه شايف ان جون سينا الصراحه يتفوق على تريبل اتش. وفي الاخر هي وجهات نظر ومحدش يزعل من كلامي، هي في الاخر وجهات نظر. فبس يعني انا هختار جون سينا. ويلا بينا على الماتش اللي بعده. الماتش اللي بعده بقى يا جماعه بين راندي اورتن وايدي جاريرو، اللي هو ماتش صعب جدا وصعب تختار برده. لو هنختار بقى على الانجازات وكده هقول لك راندي اورتن، لكن لو هتتكلم بقى على التاريخ وكده يعني هتختار ايدي جاريرو. بس الموضوع مش بالسهوله دي خالص. ايدي جاريرو يا جماعه احنا عارفين انه مات في 2005، لكن راندي اورتن مكمل لغايه دلوقتي وبيعمل مباريات زي الفل. فالمقارنه صعبه جدا يا جماعه. الراجل برده ما لحقش يكمل مسيرته في المصارعه عشان نحكم عليه. بس برده لو سالتني هقول لك انا هختار راندي اورتن مستريح، لانه برده واحد من الاساطير وعمل انجازات بالهبل. وسيبك من الانجازات، الراجل فعلا بيعمل مباريات جامده جدا وبيعمل عداوات عظيمه، ويعتبر من احسن المصارعين اللي بيعملوا شخصيه الهيل اساسا. ده غير بقى شخصيته القديمه بتاع قاتل الاساطير الليجند كيلر اللي كانت جامده جدا الصراحه. وده برده ما يقللش من عظمه ايدي جاريرو. لا بجد الراجل ده كان جامد جدا ومبارياته بجد كانت جامده. بس انا عن نفسي هختار راندي اورتن وبس. يلا بينا بقى على الماتش اللي بعده. الماتش اللي بعده يا جماعه بين بروك ليزنر وسي ام بانك. ده برده ماتش تحسه كده اللي هو يعني بيلف ويدور عليه من الاخر. الماتش ده يا جماعه ممكن اي حد يختاره على حسب مزاجه، لان الاثنين في تشابه كتير ما بينهم. الاثنين ما كانوش اوفياء للشركه. بروك ليزنر كان بيروح ويجي، وسي ام بانك كان بيروح ويجي. بس لو هتسالني مين اثر اكتر في الشركه هقول لك بروك ليزنر بدون نقاش. بروك ليزنر لغايه دلوقتي الناس كلها منتظره عودته ومنتظره هيعمل ايه. لكن سي ام بانك لما مشي من الشركه ما حسيناش ان في فرق جامد قوي. طبعا في ناس مفتقداه وفي ناس يعني عن نفسها يرجع من زمان، لكن بتكلم على العموم ما حدش حس بغياب سي ام بانك جامد قوي، خاصه ان في مصارعين كتير شابوا في المايك، وفي مصارعين كتير شابوا في الجسم، وفي مصارعين كتير شابوا في الاداء. لكن بروك ليزنر كان متميز في حته الجسم وحته الاداء، كان عامل شخصيه صعب حد يكسرها خالص، لدرجه ان هو اصلا كسر سلسله الاندرتيكر. فدي حاجات بتقولك ان بروك ليزنر بجد مصارع جامد جدا.
لكن يعني عيبه ان هو بيعمل مباريات ساعات تعبانه الصراحه. هو طبعا بيعمل مباريات جامده بس بيعمل مباريات برده كتير وحشه. بس فعلا لما الراجل بيبقى عايز يلعب مباراه بيعمل مباراه جامده جدا بامانه. بس هي اراء في الاخر يعني. وبعدين انا اصلا ما كنتش بحب سي ام بانك تماما خالص، بس دلوقتي بقيت اتقبله شويه، لكن زمان ما كنتش بحبه خالص. ويا ريت ما حدش يزعل من كلامي ده عادي، هي وجهه نظر واراء في الاخر. فانا عن نفسي هختار بروك ليزنر، وفي الاخر هي وجهه نظر. ويلا بينا على الماتش اللي بعده. الماتش اللي بعده يا جماعه من اصعب الماتشات هنا طبعا هو ماتش سيس رولينز وايجي ستايلز. سيس رولينز يا جماعه دلوقتي من احسن المصارعين الموجودين حاليا. هو طبعا غايب دلوقتي بس هو دلوقتي من احسن المصارعين حاليا بدون نقاش. مصارع جامد جدا وبجد رائع، اداؤه يمتعك ويبهرك، وكمان اداؤه على المايك جبار. لكن بقى ايجي ستايلز يا جماعه مصارع يعني فعلا مصارع تقيل، محدش هيفهم كلامي ده غير ناس قليله بس، الناس اللي متابعه الراجل ده من زمان قوي. مصارع فعلا لازم تقدره. في ناس بقى فاكره ان هو طبعا عشان جه الشركه ب 2016 فهو بص هو لو من 2016 بقى ايجي ستايلز. لا يا جماعه الراجل ده بيلعب من التسعينات وبيلعب في اول الالفينات كمان، وكان عامل الجمدان في كل الاتحادات المستقله. ولو مش مصدقني روح اتفرج وشوف وهتعرف بنفسك. فعلا الراجل ده استثنائي وعمل حاجات جامده جدا الصراحه، وكلمه استثنائي لازم تليق عليه بدون نقاش. انت عندك بروك ليزنر وعندك جون سينا دلوقتي عندهم 46 سنه او 47 سنه مش متذكر يعني. بص اداؤهم عامل ازاي. طبعا سينا اداؤه مش زي زمان خالص، وطبعا بروك ليزنر دلوقتي اداؤه احسن من جون سينا. بس يا جماعه يعني المحصله ايه في الاخر؟ بروك ليزنر بيلعب كام ماتش في السنه وخلصنا، واغلب الماتشات دي بتكون دقيقه او اتنين زي ما حصل قبل كده كتير يعني مع بوبي لاشلي ومع كوفي كينجستون والناس دي. وده طبعا ما يقللش منه كمصارع جامد جدا، لكن انا بقول لك يعني مبارياته اخر فتره بقت عامله ازاي. نادرا لما تلاقيه بيعمل ماتش جامد جدا زي ماتش مثلا مع رومان رينز في سمر سلام واللي كان تقيل قوي. لكن احنا بنتكلم دلوقتي على ايجي ستايلز. ايجي ستايلز دلوقتي في نفس السن بتاعهم تقريبا، لكن بص عامل ازاي يا جدع. بص عامل ازاي هاي فلاي زي ما بيقول الكتاب، بيعمل حركات صعبه اصلا حد في سنه يعملها. الراجل لغايه دلوقتي محافظ على جسمه وعامل فورمه بنت لذينه. بس هي مشكلته ان هو بيتظلم جامد جدا في الشركه، فما ينفعش اقول لك سيس رولينز يفوز بدون نقاش. لا طبعا ما ينفعش. ايجي ستايلز مصارع تقيل قوي، فانا صعب اختار قوي ما بينهم. بس انا عن نفسي عايز اختار ايجي ستايلز الصراحه، لان ايجي ستايلز كلمه استثنائي بجد لايقه عليه. وبرده ده ما يقللش خالص من سيس رولينز اطلاقا. انا بقول لك سيس رولينز من افضل المصارعين حاليا، وممكن كمان يكون هو الافضل. لكن احنا مش بنتكلم على الفتره الحاليه وبس، احنا بنتكلم على تاريخ المصارع ده بشكل عام. وبرده سيس رولينز برده كان بيلعب في اتحادات مستقله كتير لغايه ما جت دبليو انا عارف. لكن ايجي ستايلز اداؤه بجد في حته ثانيه خالص، ولغايه دلوقتي قادر يحافظ عليه وعلى جسمه كمان. فانا هختار ايجي ستايلز. ويا ريت ما حدش يقول لي انت ازاي اخترت ايجي ستايلز وبتاع. بقول لك انا اخترته من دماغي كده. بص انا بحب الراجل ده جدا بامانه. وبس احنا طولنا في الماتش ده انا عارف، بس لازم يا جماعه نديله حقه لان ماتش تقيل جدا وصعب جدا. انت برضه بتختار من اثنين من عظماء الشركه حاليا. وكده احنا خلصنا دور ال 16. احنا كده بقى هندخل على دور الثمانيه بين المصارعين اللي اتاهلوا. ويلا بينا على اول ماتش فيه اللي هو بين شون مايكلز وري ميستيريو. شون مايكلز وري ميستيريو ده ماتش يعني يعتبر بالنسبه لي متوسط، لا صعب ولا سهل. ليه بقى يا جماعه؟ علشان ري ميستيريو طبعا متفوق في حته الهاي فلاير وانه جامد جدا فيها طبعا. لكن شون مايكلز يا جماعه اداؤه بجد عظيم. شون مايكلز يا جماعه مبارياته متصنفه انها احسن مباريات في التاريخ. انت متخيل انا بقول لك ايه؟ راجل بجد اداؤه استثنائي وممتع جدا. مصارع زي ما بيقول الكتاب حرفيا. مصارع ما كانش لازم جسمه يكون كبير يعني عشان يقول لك انا جامد وبتاع، لا بجد كان جبار وبيكسب اي حد عادي جدا. وكمان ما تنساش فترته في الدي اكس اللي كانت جامده جدا واللي بجد كانت رايقه. وعلى الناحيه الثانيه ري ميستيريو اللي زي ما قلنا واحد من احسن الهاي فلاي في التاريخ اذا ما كانش الاحسن اساسا. بس انا الصراحه من وجهه نظري انا يعني هقول لك ري ميستيريو من اتقل المصارعين، مش وزنا طبعا لا مقاما. مصارع فعلا لغايه دلوقتي قادر يعمل حاجات ما حدش يعرف يعملها في سنه. بس العاطفه هي اللي هتحكم هنا. انا بحب شون مايكلز اكتر بصراحه. ري ميستيريو جامد جدا الصراحه ومالك الطفوله عندي طبعا وعند ناس كتير منكم. بس يا جماعه شون مايكلز ما حدش يقدر ينسى اللي عمله. ولو مش مصدقني شوف ماتشات مع اندرتيكر وتريبل اتش وستون كولد ستيف اوستن وكيرت انجل، بجد ماتشات عظيمه. ماتشات تشوفها ما تصدقش ان هو ممكن يكمل بعد الماتش ده اصلا. مصارع فعلا تقيل جدا وجامد جدا بامانه، وكل عداوه بيخشها بيعمل منها عداوه من نار. وري ميستيريو جامد جدا الصراحه. بس انا هختار شون مايكلز، ودي وجهات نظر في الاخر. ويلا بينا على الماتش اللي بعده. الماتش اللي بعده يا جماعه بين اثنين قرع طبعا، كيرت انجل وستون كولد ستيف اوستن. بصوا يا جماعه كيرت انجل اداؤه الحلبه جامد جدا بامانه، وممكن يكون اجمد كمان من ستون كولد ستيف اوستن وانا بعترف من ده. بس يا جماعه ستون كولد ستيف اوستن يعني عمل حاجه غريبه في الاتحاد، عمل حاجه غريبه كده يعني اللي هو عمل حاله من الاخر. الراجل مسك فتره التسعينات دي من اولها لاخرها كده النجوميه. الناس كلها بقى بتحب ستون كولد ستيف اوستن اللي هو اصلا هيل. فين وفين لما كان بيقلب بالشخصيه الفيس، بس احنا بنتكلم على واحد هيل الناس بتحبه. غير فكره الناس عن المصارع الهيل. الفتره دي كانت صعب تلاقي مصارع هيل كويس جدا وجامد جدا. غير مثلا احنا بنتكلم على مصارع زي شون مايكلز اللي هو اكتر مصارع مستفز وقتها. لكن هنتكلم ساعتها هتلاقي دايما المصارعين الهيل دايما بيحزقوا في الشوم وبيقول لك ان هم جامدين جدا يعني، ويقعدوا يعملوا لك رياكشنات غريبه. لكن ستيف اوستن ما عملش كده خالص. ستيف اوستن ما كانش عارف اصلا ان الجمهور هيحبه اصلا. في الاول ما كانش حد بيحبه ولا حد بيعبره اصلا، لكن خلى الجمهور كله يغير فكرته عنه وبقى من اساطير المايك ومن اساطير الحلبه كمان. فانا الصراحه هختار ستون كولد ستيف اوستن لانه مصارع متكامل جدا جدا وجامد جدا
جدا الصراحه، وفعلا قلب عصر الاتيتيود ايرا كله. وده برده في الاخر ما قللش من كيرت انجل. وعارف ان انا قلت الكلمه دي كتير، بس انا عايز افهمك ان اصلا ال 16 مصارع دول من افضل المصارعين في التاريخ. هي فكره بس ان انت بتحب مين اكتر من التاني مش اكتر، لان القائمه دي ممكن تكون مختلفه عندك ومختلفه عند ناس كتير، كل واحد بيقول وجهه نظره وخلصت. ويلا بينا على الماتش اللي بعده. الماتش اللي بعده يا جماعه من اصعب الماتشات هنا، وهي طبعا ما بين جون سينا وراندي اورتن. انا بجد مش عارف اختار مين، بس بجد ماتش صعب على اي حد اساسا بيفكر في الموضوع لوحده. اللي هو راندي اورتن ليه مميزات وليه عيوب وليه انجازات كتير طبعا، وجون سينا كذلك. فانت لو جيت تسالني انا في العادي قلت لي مثلا مين احسن، راندي ولا سينا، هقول لك مش هقدر اختار، هقول لك الاثنين جامدين جدا والاثنين بيكملوا بعض. لكن حاليا يعني وللظروف الخاصه اللي احنا فيها ولازم نختار مصارع واحد بس، فلازم اقول لك مين اللي يكسب. جون سينا زي ما قلنا شهر الشركه اكتر من 20 سنه. الفكره بس في جون سينا ان هو ما غيرش شخصيته لغايه وقتنا هذا، وهي نفس الشخصيه لاكتر من 20 سنه، هو بنفس الشخصيه ما غيرهاش. وده العيب الاساسي في جون سينا واللي هو مش السبب فيه اصلا. جون سينا قال ان هو كلم فينس ماكمان وقال له ان هو عايز يقلب بالشخصيه الهيل، بس فينس ماكمان قال له لا، قال له الناس بتحبك على كده وتعودت عليك على كده. ده غير بقى ان مبيعات جون سينا كانت هتقل شويه لو كان قلب بالهيل، فده كان هيخسر الشركه كتير، فعشان كده هو فضل بالشخصيه الفيس. بس سينا كان بيحاول يميز نفسه عن اي حد تاني، وهو طبعا اداؤه على المايك اللي كان جبار جدا زي ما قلنا، واي عداوه بيخشها بيقلب الدنيا فيها. وعلى الناحيه الثانيه عندك راندي اورتن برده اللي جامد جدا الصراحه، وبيعمل يعني جمدان طول عمره، ولغايه وقتنا هذا بيعمل جمدان وعظمه، ولغايه دلوقتي يا جماعه مش بارت تايم حتى. فراندي اورتن مصارع بجد لازم نرفع له القبعه، وعمل انجازات بالهبل وما تتعدش. طبعا اقل من سينا في الانجازات بس عادي جدا، ده ما يفرقش. بس حاجه هتخلينا يميز جون سينا على راندي اورتن، وهي اداء راندي اورتن على المايك اللي كان تعبان شويه زمان. خلينا بصراحه يا جماعه، راندي اورتن زمان كان يعني اداؤه على المايك ما كانش فيه اي حاجه مميزه. انا شايف الصراحه ان جون سينا يتفوق على راندي في المايك، وراندي اورتن يتفوق على جون سينا في الاداء. علشان كده بقول لك الاثنين بيكملوا بعض، فصعب ان انا اختار. بس انا لو هتسالني بالعاطفه يعني تختار مين، هقول لك جون سينا، لان جون سينا انا بتفرج عليه من وانا طفل يا جماعه، وشفت تقريبا معظم مبارياته كلها، وفي مباريات كتير جامده جدا ليه الصراحه وما تتنساش خالص. فانا عن نفسي الصراحه هختار جون سينا، وده من وجهه نظري انا بس وبالعاطفه بس يعني، لان الاثنين بجد بيكملوا بعض، وكل واحد ناقصه حاجه التاني بيكملها. ويلا بينا على الماتش اللي بعده في دور الثمانيه. الماتش اللي بعده يا جماعه بين بروك ليزنر وايجي ستايلز. ده ماتش الصراحه برده صعب، لان لغايه دلوقتي الاثنين بيعملوا اداء جامد. زي ما قلت لك ان بروك ليزنر رغم ان هو بيلعب مباريات يعني تبان انها صغيره او تبان انها مش قويه قوي، لكن اداؤه في الماتش بيكون حلو، وده طبعا عشان اغلب المباريات بيكون هو المسيطر فيها. لكن برده يا جماعه ايجي ستايلز من المصارعين التقال قوي الصراحه، واللي لازم نعترف بيهم. لكن في الماتش ده بالنسبه لي النتيجه محسومه. ايجي ستايلز طبعا من احسن المصارعين زي ما قلت لك قبل كده، قلت لك انه جامد جدا، وكمان كسب سيس رولنز من وجهه نظري، لانه تقريبا بيعمل نفس الاداء بتاع سيس رولنز، لكن طبعا شوف فرق السن ما بينهم. لكن لما نيجي نتكلم عن بروك ليزنر، اول حاجه بتيجي في دماغك الوحش بروك ليزنر، الوحش الكاس اللي بيخش يدمر اي حد. فدي فكره عمرها ما هتتشال من دماغك، ولغايه وقتنا هذا هو محطوط في دماغنا بشخصيه الوحش، واللي كان طول عمره بيلعبها بالشخصيه الهيل، لكن جاء اخر كام سنه وقلب بالشخصيه الفيس، واللي كانت جامده جدا عليه الصراحه. هو طبعا بيعمل شخصيه الهيل احسن، لكن شخصيه الفيس الوحش دي بجد كانت جامده. فانا هختار بجد بروك ليزنر، لان بروك ليزنر من المصارعين الاساسيين اللي هم ما تقدرش تتخيل الشركه من غير بروك ليزنر، وحتى لما غاب من 2004 لغايه 2012 تحس ان في حاجه ناقصه. فلا بروك ليزنر الصراحه يتغلب على ايجي ستايلز، وانا بقول لك كده من وجهه نظري انا بس، اللي ممكن تختلف معايا عادي فيها. فبس انا زي ما قلت لك هختار بروك ليزنر. وكده دور الثمانيه كمان خلص. كده دلوقتي معانا 4 مصارعين هيقفوا قدام بعض، جون سينا ضد بروك ليزنر، وشون مايكلز ضد ستون كولد ستيف اوستن. نيجي كده اول ماتش اللي ما بين شون مايكلز وستون كولد. ده برضه يا جماعه ماتش بالنسبه لي مش صعب قوي، مش صعب ان انا اختار فيه قوي، لان انا عارف الاثنين كويس جدا، وعارف الاثنين مميزين في ايه. ستون كولد ستيف اوستن اداؤه الحالي بقى جامد جدا، بس مش اجمد من شون مايكلز خالص، وكذلك شون مايكلز مش جامد على المايك زي ستون كولد خالص. لكن كاوفر اول وانت بتتكلم على مصارع مميز ومصارع يمتعك، فانت اكيد هتروح لشون مايكلز. واحد طبعا هيجي يقول لي دلوقتي حالا انت ليه اخترت الاداء عن المايك وما اخترتش كده مع سينا وراندي؟ يعني ليه ما اخترتش راندي عشان اداؤه احسن على جون سينا اللي اداؤه على المايك احسن؟ هقول لك باختصار، لان راندي قلت ان جون سينا بجد جامدين. راندي بجد كان كويس على المايك، بس احنا بنتكلم على جون سينا اللي برده كان كويس. وجون سينا مش كل مباراته طبعا ضايعه، لا طبعا في مباريات كتير جامده جدا وبجد تدخل التاريخ. فالاثنين بالنسبه لي كانوا متساويين جدا، مفيش اي فرق ما بينهم خالص. فانا ملت للعاطفه اكتر في ماتش سينا وراندي، لان الاثنين كانوا بيكملوا بعض بطريقه غبيه. لكن على الناحيه الثانيه عندك شون مايكلز وستون كولد ستيف اوستن، اللي فيه فرق كبير جدا ما بينهم، مش بس المايك ولا الاداء اللي هيحدد مين اللي يكسب، في كده مسلمات. شون مايكلز هو احسن مؤدي بالنسبه لي جه في التاريخ كله، الراجل بجد بيعمل ماتشات تستمتع بيها وتقول ايه الجمدان ده. لكن ستيف اوستن كان بيعمل مباريات حلوه لكن لا تقارن الصراحه بشون مايكلز، وانا شايف كده.
فانا من وجهه نظري المتواضعه هختار شون مايكلز بدون نقاش. ويلا بينا على الماتش السخن اللي بعده اللي ما بين جون سينا وبروك ليزنر. بصوا يا جماعه في الماتش ده بالذات انا عايزكم تفهموا وجهه نظري وتحترموها. بروك ليزنر زي ما قلت مصارع تقيل جدا وغيابه بيأثر على الشركه، انا عارف ومتاكد من ده وبقوله لك تاني دلوقتي، لكن تخيل الشركه من غير جون سينا كانت هتبقى عامله ازاي؟ اللي هو اكبر بيبي فيس كان موجود في الشركه لاكتر من 20 سنه، وعلى النقيض التاني طبعا بروك ليزنر. بس لو هنتكلم على الاداء الاثنين ادائهم جامد جدا، بس بروك ليزنر طبعا يتفوق في حته الاداء، لان جون سينا بيلعب بطريقه مش كل الناس هتحبها، اللي هو المصارع التاني لو عمل له حركه بسيطه او ضربه عاديه يعني تلاقي جون سينا نام لك على الارض شويه لغايه لما يقوم لك تاني ويكمل، علشان يدي فرصه للخصم بتاعه ان الناس تحبه والناس تشجعه والناس تشوف قدراته. ده جون سينا طول عمره، لكن في الفتره الاخيره كمان زودها، على عكس بروك ليزنر اللي ما بيهموش الكلام ده خالص، ما بيسيبش فرصه لاي خصم ليه خالص، اللي هو انت هتتعجن يعني هتتعجن من الاخر. الاثنين بيلعبوا بطريقه الصراحه رخمه، يعني جون سينا بيسيب فرصه زياده للخصم بتاعه، وبروك ليزنر ما بيسيبش حاجه اصلا للخصم بتاعه. بس لو جيت للحق جون سينا مش بيعمل كده في كل المباريات، خاصه لما كان صغير ما كانش بيعمل كده خالص، لكن بروك ليزنر دايما كان بيظهر بصفه الوحش، ودي حاجه جامده جدا وكويسه جدا، بس غالبا بيجي على حساب الخصم بتاعه. بس في الاداء عامه بروك ليزنر احسن، بس لو جيت على المايك جون سينا احسن منه بمراحل طبعا، لكن بروك ليزنر حاليا يعني بيتكلم عن المايك جبار برضه، لكن برضه جون سينا ليه يعني وضعه خالص. لكن بقى نيجي لاهم حاجه وهي اللي هتفصل ما بينهم، وهي ولاء لكل واحد للشركه. طبعا احنا عارفين جون سينا طبعا هلك نفسه، والناس اللي شايفه جون سينا دلوقتي مش بيظهر وبيمثل والكلام من ده ما بيظهرش في كل فين وفين، اقول لك حقه، الراجل طبعا اتدغدغ 20 سنه، انت متخيل واحد لعب اكتر من 2000 مباراه؟ شوف بقى كل مباراه من دول جون سينا ايه اللي حصل فيه من حركات بقى وسبلكسات ورزع على الظهر وكلام من ده كتير، فتقدر المصارع ده جدا وتعرف هو ليه دلوقتي مش بيلعب كتير، لانه خلاص ما بقاش فيه حاجه يقدر يقدمها اكتر من اللي هو عمله، خلاص الراجل جسمه بيسلم نمر، خلاص هيعمل ايه تاني يا جماعه؟ ده غير زي ما قلت لك انه كان بيظهر كل عرض حرفيا لمده 20 سنه، وعشان اثبت لك كلامي ووجهه نظري شوف لما جون سينا رجع في شهر 9 اللي فات عمل ايه. جون سينا حرفيا كان بيظهر كل اسبوع، اللي هو اصلا ما كانش ليه قصه مهمه اصلا، اللي هو ما كانش فيه عداوه ما بينه وما بين حد اساسا، ولا مثلا عداوه على اللقب ولا حاجه، وكل ده طبعا علشان رومان رينز اللي كان غايب ساعتها وكان لازم حد يجي يسد مكانه. لكن بروك ليزنر يا جماعه ودي اكتر حاجه ما بتعجبنيش فيه، وهي طبعا انه مش وافد الشركه خالص، يعني الراجل ما بيعتبرش نفسه مصارع قوي، يعني عادي كده ممكن تلاقيه ماشي من الشركه عادي كام سنه عادي ما فيهاش حاجه، لما بيكون بطل يعني ما بيظهرش كل عرض ولا بيلعب عليه كتير زي رومان رينز بالظبط، يعني دي حاجات برده بتوريك فرق ده وفرق ده. فانت لو هتتكلم على مصارع متكامل وافد الشركه قادر يقدم لك كتير فهتختار جون سينا، لكن انت لو بتحب بروك ليزنر وبتحب شخصيته وبتحب اللي بيعمله طبعا هتروح لبروك ليزنر. فانا عن نفسي بحب جون سينا لانه بجد الاستمراريه بتاعته في الشركه عملت حاجات كتير جدا، وطبعا ده بعيدا عن اي حاجه جون سينا عملها بره الشركه، فانا عن نفسي هختار جون سينا لانه بجد وافد الشركه وعمل حاجات كتير جامده. وبكده النهائي بقى بين الجريتست اوف اول تايم جون سينا ومستر راسل مانيا شون مايكلز، ونخش على طول على الماتش. ده ماتش بالنسبه لي محسوم ومش هنطول فيه كتير. جون سينا طبعا جامد جدا وليه انجازات ما تتعدش، واكتر واحد خد بطوله العالم في التاريخ واكتر واحد فاز مباريات بالتاريخ، بس ده شون مايكلز معلش الحق يتقال يا جماعه، جون سينا اكتر مصارع انا بحبه، لكن انا الصراحه شايف ان شون مايكلز يتغلب عليه وبفرق كبير كمان، لان بجد اداء مايكلز يا جماعه اسطوري وجبار، واكيد انتوا عارفين الكلام ده. حتى اداء جون سينا على المايك اللي احسن من شون مايكلز طبعا ده برده مش هيغير حاجه، شون مايكلز بجد مصارع استثنائي ومش هيجي زيه خالص، وانا ما كنتش عامل حساب انه هيقف قدام جون سينا خالص، بس هي جت كده بظروفها يعني. فالماتش ده طبعا محسوب بالنسبه له واللي يكسب فيه طبعا شون مايكلز بدون نقاش، وده الاسباب كتير جدا احنا قلناها اساسا في الفيديو. فالفائز يا جماعه في دور 16 لافضل مصارع في التاريخ هو شون مايكلز. في حاجه نسيت اقولها عشان بس ما حدش يفتكر ان انا نسيته، اندرتيكر انا ما حطيتوش في الفيديو قصد، لان لو اتحط في دور 16 من قبل اي حاجه هقول لك اندرتيكر كسبان، فبس يعني شون مايكلز هو اللي كسب في الاخر، هو احسن مصارع من ال 16 اللي موجودين دلوقتي، وبس ده دور ال 16 لافضل مصارع في التاريخ. اتمنى بجد يكون الفيديو عجبكم واستمتعتوا بيه، ما تنساش بقى لو عجبتك فكره الفيديو نفسه تشترك في القناه وتعمل لنا لايك كده وتكتب لي تعليق جميل شبه كده، وبس سلام.